متى الصماء عني كان فجري وخطاي، ولكنعان ذراعان بحجم الحلم تلتفان حولي، ولكنعان محاريث تجوب الجسد التواق للرعد وماء الوعد. ها هو كلما سار بحارة زحفت كل سفوح الطود والمرج تحييه وتغريه لكي يلقي بذاره. نسغه ريقي ودمي، نسله سر المحارة. يا فينيقيات عكا، يا فينيقيات عكا، فلتزركشن المهفات زغاريد القناديل وتطلقن عصافير البهاء. قد تكللت بغاري ومحاري درة بين النساء. يا فينيقيات عكا، في جميني كل أشواق أبيه ويداه نبضه. يا كركرات الحقل لما هودج الماء تجلى، وله من جده الأول عيناه ورؤياه وكوفيته. إرث النبوات له، والنساء الطاعنات في المبرة والخبايا قد حكينا لوليدي في مساءات الطواحين وتتويج عقود البامياء عن عصابات الحرابة قطاع البراءة والورود، كيف جاءت تقطع النهر لتطوي في ظلام اللحد قامات الجنود. كيف كان العابرون كلما مروا بحارة سرقوا من فمها المعنى ظلال الحرف قفطان الحضارة. كيف لما راودوني كل أحيائي وأفيائي قاءتهم وما دانت لهم حتى صرارة. إيه يا سر المحارة، إيه يا سر المحارة يا شموسي ونشيدي وخطاي. كيف تجتاز بهذا الجسد الريان أجداق التماسيح وأقمار التجسس، همزات التوعد، أورام الوصايا الموحلات. أضياء نسج جلدك أم براق رهن رمشك؟ هل ملوك الجن جندك أم هي الأرض التي قد سربتك مثلما الماء إلى حيث تقيم الزلزلة؟ فتسيح الأسئلة، فالمسامير التي تشرب من دمك والنار التي تقتات من لحمك تذكي ثوب عمورية الخافق بالنوار، خيلاء الدجاني وخيبة إبرها. إيه يا حنظلة، الآن بإمكانك أن تطلق في الريح ذراعيك وتسحب من تحت القرارات الهزيلة والقتيلة ديباج الوسائد. أيها الذاهب في اللؤلؤ والضوء بهذا الجسد الفواح بالمجد وريح الخلد، مني أمك الأرض رديف كل يوم، خطوه لا يعرف الخوف ولا الخلف، ضياء فاقع في آخر الدهليز ينبو. ولنا منك إذا مثلك يوما ما بلغنا لغة الضوء مقاليد اليفاعة والشفاعة والسلام.